ديال 2026، الا بغيتي تضرب الفلوس ما محتاج دكتور وما محتاج الاجازة وما محتاج لا ماستر وما محتاج حرفه ديال السنين، محتاج معزة وكاميرا وشوية ديال الخرابيش. فاش كتشوف واحد الخربوش جملة ما عندها حتى معنى وضرب بها البركة في ليلة وضحاها، هنا ال système كيتزعزع. دري صغير كيشوف هذا الشيء واش باقي هيتيق باللي القراية هدير منها طوموبيل. المشكل ماشي في الخربوش كشخص، المشكل هو انه لقى همزه وضربها. والمشكل فينا حنا في الخوارزميات اللي كنعلفوها بالفضول ديالنا، حنا اللي طلعنا المعزه فوق السطح وحنا اللي درنا التفاهة. عمله صعيبة، ولينا مجتمع كيخلص الشطيح اكثر من اللي كيخلص العقل. الفلوس اللي كتجي بلا تماره غالبا كتمشي بلا اثار، والنجاح الحقيقي هو اللي فيه العرق وهو اللي كي يبني لك الشخصية، ماشي غير رصيد بنكي. وما تخليش trends عابرين السيك باللي القيمة ديالك هي داكشي اللي فراسك، وماشي شحال من واحد ضحك على خربوشتك. في نظركم واش هادشي ذكاء ومن مولاه ولا غباء جماعي منا كاملين؟ جاوبوني في التعاليق وما تنساش دير معاك واحد ال subscribe.